قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي. الرواسي ايش قلنا؟ الجبال. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. إذا قلنا كم يوم؟ بعض الناس ممكن يحسبها 6، وحقيقة الأمر هي 4. ليش 4 أيام؟ طب 2 و4 6. إذا عندما نقول بني المسجد في يومين والمئذن في 4 أيام، لأنه أنت أسست المسجد والمئذنة مع بعض، وكنت طالع في المسجد والمئذنة مع بعض، معناته اليومين اللي بني فيهن المسجد داخل في المئذنة ولا لا؟ داخل فيه. اكتمل البناء وكمان يومين، هاي صار 4. إذا ما نجمعش يومين و4 ما هم مع بعض، يعني في الوقت اللي كانت تخلق فيه الأرض كان يخلق فيه الجبال، في الوقت اللي تخلق فيه الأرض تقدر الأقوات ويبارك في الأرض. لكن استمر موضوع الجبال وتقدير الأقوات كمان يومين، هاي المجموع 4. يومين و4 هن في حقيقة إذن قلنا 4. ثم استوى إلى السماء وهي دخان. وهذه على فكرة من أعجب الآيات، لأنه مسألة ما كان البشر يتصوروا أنه كل هذا العالم الهائل كان دخان. وطبعا تعبير دخان أدق من تعبير غاز، لأنه بيكون غاز مختلط بمواد مختلفة، غاز مختلط بمواد مختلفة، مش بس غاز وغازات مختلطة، فهي دخان. هذه الآية طبعا من الآيات اللي فيها إعجاز علمي، لكن ما بنوقف عندها الآن. بس هل كان البشر بيصل تصورهم لهذا؟ وأصبحت اليوم هي في علم الفلك من البديهيات. أصلا اليوم عندما تنفجر النجوم مثلا تعود إلى حالتها الأولية الدخان، ثم تعود تتكون. يعني اليوم أصبحنا نرصد تحول بعض النجوم إلى دخان، ثم عودتها بموت ثم ميلاد نجوم أخرى وهكذا. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين. هي كم يوم صار؟ 6. خلق السماوات والأرض في 6 أيام. انتبهتوا ليش قلنا هناك 4؟ لأنه كان في عندنا خيارين هناك. القرآن بفسر بعضه البعض، وطالما القرآن قال إنه خلق السماوات والأرض في 6 أيام، إذن الأولى 2 و4 هن 4. ثم خلقت السماء. طب ما هي كانت مخلوقة السماء بدليل ثم استوى إلى السماء وهي دخان. أيوة، إذن هي دخان، بمعنى إذن هي مش مكتملة الخلق ومش مصنفة ل7. لاحظوا، ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات. هون كمان مرة فقضاهن 7 سماوات. هناك ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات، وهون فقضاهن 7 سماوات في يومين. إذن نظام السماوات ال7 موجود قبل ولا الأرض؟ إذن الأرض بنص القرآن موجودة بما فيه تقدير، بما فيه
بكينونتها الكاملة بجبالها وتقدير أقواتها ومباركة فيها، موجودة قبل تكون النظام السباعي للسماوات. لكن السماوات كانت ايش؟ دخان. انه عندي الارض سقف السماوات وتحيط فيها، سقف الكرسي ويحيط فيها، وسقف كله العرش، وخارج العرش ما فيش مخلوقات. اذا العرش معناته يتضمن كل المخلوقات. ايش ما فيش؟ في ملائكة من حوله، وفي ملائكة بتحمل، وذكرنا هذا في الدرس الماضي. ثم استوى على العرش. الرحمن على العرش استوى. طبعا ورد في القرآن الكريم ثم استوى على العرش، استوى على العرش وردت 7 مرات. 7 مرات. استوى إلى مرتين. ثم استوى إلى السماء، ثم استوى إلى السماء وهي دخان. إذا استوى على 7 مرات، استوى إلى مرتين. نشوف الآن الخلاف اللي قائم بين العلماء في موضوع استوى. أولا منهم من يقول استوى بمعنى استولى، وغير صحيح انه في اللغة تأتي استوى بمعنى استولى. فيش اشي اسمه استوى بمعنى استولى في اللغة. اي واحد. 2 بعضهم بقول، مين اللي بعضهم؟ يعني اللي مقابل لهم، المخالفين. شوفوا، اذا هناك من يقول استوى بمعنى استولى، فيش اشي اسمه استوى بمعنى استولى. اللي المخالفين لهم قالوا استوى لها عدة معاني. اولا استقر، وشوفوا ما في اللغة استوى بمعنى استقر، غير صحيح، خصوصا في استخدام القرآن. فيش اشي اسمه استوى بمعنى استقر. اذا احنا اول شيء خالفنا هذول اللي بيقولوا استوى بمعنى استولى، ما فيش، مش صحيح. طيب استوى بمعنى استقر، ما فيش، مش صحيح. استوى بمعنى على، مش صحيح، ما فيش. استوى بمعنى صعد، مش صحيح، مش صحيح. فيش في اللغة استولى استوى بمعنى استولى، ولا استوى بمعنى صعد، ولا بمعنى ارتفع، ولا بمعنى استقر. في ناس بظنوا استوى يعني جلس، ما فيش في اللغة. هي معناته بدنا نخالف الكل، الجهتين اللي اختلفوا. مين بيحكم بيننا؟ اللي بيحكم بيننا القرآن. نشوف، بدنا نستعرض مشان نشوف شو معنى استوى. ولما بلغ أشده واستوى، لا يكون معناها استقر، لا يكون معناها استولى، لا يكون معناها على، لا يكون معناها صعد، لا. إذن وين؟ فيش في المعاني اللي ذكرتوها. ملاحظين؟ ولما بلغ أشده واكتمل نضجه. مش البشر إلهم اكتمال وفق وظيفتهم؟ يعني الله سبحانه وتعالى خالق لكل شيء اكتمال وفق وظيفته، كل شيء له اكتمال وتمام وفق وظيفته. إذا شو القصد ولما بلغ أشده واستوى؟ لما بلغ أشده واكتمل نضجه على المستوى الجسدي والعقلي والنفسي، اكتمال وتمام. خلصنا؟ ممتاز. 2 واستوت على الجود، اللي هي ايش؟ السفينة استوت على الجود. لانه السفينة لما
نزلت واستقرت على الجبل ثم اكتمل استقرارها، مش استقرتها، اكتمل استقرارها، منقول استوت. يعني واحد صعد ركب على الحصان، من كلش استوى حتى ايش؟ يكون متمكن من جلسته، كمال التمكن وهو جالس فوق الحصان، هذا استوى. طيب لاحظوا الآن راح نبلورها إن شاء الله المعنى. نشوف آيات ثانية. كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه. ايش يعني استوى على سوقه؟ اكتمل نضجه. لا يستوي أصحاب مين؟ النار وأصحاب الجنة. نشوف إذن شو المقصود هنا. احنا بنقول الخط المستوي بمعنى إذا اكتملت الاستقامة، شوفها اكتملت الاستقامة، شو بنسميه؟ استواء. فشو معنات لا يستوي هدول وهدول؟ لا يتماثلوا، يتماثلوش. إذن ايش الخط المستوي؟ هو الخط اللي اكتملت استقامته. طب واذا في شوية اعوجاج بيكون مستوي؟ لا. استوت الطبخة، هذا لغة عربية فصحى، تظنوش انكم قولكم استوت الطبخة يعني انه هاي عامية، لا هاي فصحى. استوت الطبخة. ايش استوت الطبخة؟ اكتمل نضجها، اكتمل نضجها. اذا معناته اذا بدنا نعرف الاستواء شو بنعرفه؟ لاحظوا، اكتمال حال، اكتمال حال. ومن هنا لا نستطيع ان نعرف معنى استوى حتى نعرف الحال. يعني استوى لحالها اكتمال حال. انو حال؟ ايوه، اذا حال انسان جالس على او راكب على حصان، اذا حال انسان راكب على حصان فهو غاية التمكن، اكتمال حال. واذا خط معناته اكتمال استقامة. واذا طبخة معناته اكتمال نضج. واذا شخص استوى، بدنا نعرف شو استوى قبلها مشان نعرف، بدنا نعرف شو اللي قبلها. ولما بلغ أشده معناته نضج. إذن حسب الحال المكتملة يكون استواء. إذن هل استوى فيها معنى استولى؟ أبدا. فيها معنى على؟ ما فيش. صعد؟ ما فيش. استقر؟ ما فيش. ولا حال الشيء اللي بتتحدث عنه هي اكتمال حال. إذا عرفنا شو معنات استوى. ولذلك بتجدوا في القرآن الكريم استخدم مثلا مع استوى إلى، واستخدم على، معناته كل واحد يحسب الحال. مثلا ثم استوى إلى السماء، هاي الآية بفسرها الآية الثانية، ثم استوى إلى السماء وهي دخان. فسواهن 7 سماوات. إذن استواهن شو معنى؟ يعني قصد الرب إلى السماوات بإرادته الكاملة وقدرته الكاملة، فسواهن 7. مين اللي سواهن 7؟ صاحب الإرادة المطلقة الكاملة والقدرة المطلقة. إذن هنا اكتمال حال. إيش الحال هنا؟ القصد الرب ثم استوى إلى. منين عرفنا القصد؟ من إلى. من إلى. منين عرفنا إذن القصد؟ من إلى. إذن الله سبحانه وتعالى قصد بقدرته المطلقة وكماله، كمال إرادته
وقدرته كمال، إذا قصد القصد الكامل باعتباره هو الكامل. احنا ممكن نقصد لشيء لأدائه تختلف القدرة اللي بنحشدها إله حسب قدرتنا. هون في قدرة مطلقة فيختار ما يشاء الله، احنا محكومين، لكن قدرة الله كاملة، إرادته ما بيعيقها شيء، مطلقة. فإذا ثم استوى إلى السماء، إذا هو توجه الخالق كمال التوجه بكمال القدرة والإرادة إلى تحويل السماء اللي كانت دخان إلى نظام سباعي فيه نظام بديع هائل. هاي إلى وردت مرتين في القرآن الكريم. ولكن الاستشكال اللي بيحصل استخدام على، ثم استوى على العرش، ثم استوى على العرش. إذا خلق السماوات والأرض في 6 أيام. قلنا بالنسبة للأيام اختلفوا، هل هي حقب زمنية، وحدات زمنية، وخصوصا القرآن أعطانا أكثر من صيغة للأيام، أعطانا صيغة 1000 سنة، اليوم بمقدار 1000 سنة، وفي 50,000 سنة، وفي يوم القيامة، وفي منهم من قال لا هي أيامنا، واعتمد على حديث أخرجه مسلم، وقلنا أنه هذا الحديث اختلفوا العلماء في صحته، هذا أخرجه مسلم، وكثير من العلماء ضعفوه بما فيهم البخاري لعلة موجودة في السند موجودة، وفي منهم من صححوا مثل الألباني المعاصر. فلازم تعرفوا انتم انه حتى لا تظنوا انه اذا صححوا الألباني وارد في مسلم قد يتوهم البعض انه معناته خلاص. لا، خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. هو الإشكال مش في استوى، لأنه الاستواء هو كمال حال. لا، هو الإشكال الحقيقة في ثم. الرحمن على العرش استوى. خلينا نأخذ الرحمن على العرش استوى لأنها أبسط في الفهم من ثم استوى على العرش. الرحمن على العرش استوى، مش قلنا العرش يتضمن كل المخلوقات ويحتويها؟ الرحمن على العرش استوى، وعلى هون فيها معنى ايش؟ العلو والاستعلاء. فاستعلاء الله اللي هو استعلاء كمال على العرش، مش على ما هو أدنى منه، مش على هو ما أدنى منه، على كل المخلوقات، لأنه مين اللي بيمثل المخلوقات كلها وبتضمنها؟ العرش. إذا فيش إشكال في قضية على الرحمن على العرش استوى. إذا كمال علو واستعلاؤه على مخلوقاته في جزئية من جزئياتها على الأرض، ولا على السماوات، ولا على الكرسي، على العرش. بقي خارج عن سلطته وعلوه واستعلاؤه شيء بقي؟ لا. وإنما الإشكال بثم. ليش استشكلوا ثم؟ لأنه ثم أحيانا أو كثير ما تأتي للتراخي في الزمن، تراخي في الزمن. خلق، فبتوهم الإنسان معناته هذا المعنى، خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم يعني بعد فترة استوى على العرش. طب ما هو مستوي على العرش قبل ما يخلق السماوات. طب ما هو مستوي على العرش قبل ما يخلق السماوات. مش كان عرشه على الماء؟ مش كان عرشه على الماء؟ وكانت السماوات أصلا مش مخلوقة، فهو أصلا مستوي. شو يعني مستوي؟ يعني علو كمال على العرش. ثم لأنها تأتي كثيرا للتراخي في الزمان بصير الالتباس. طيب ما هو ثم مش بتأتي برضو، مش دايما للتراخي في الزمن،
في أحيانا تراخي في الرتبة مثلا، سواء كان أنت بتعمل تنازلي ولا تصاعدي، رتب. نشوف في القرآن، لاحظوا نوح عليه السلام ماذا يقول؟ يخاطب الله، بدعي ثم إني الآن بده من إقامة الحجة عليهم، ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. عم بنوع في الحجة قاعد، مش عم بتكلم عن وين أعلن لهم وين أسر لهم وين جهر لهم. مرات بجهر، مرات بسر، مرات بيعلن، مرات بجهر، مرات بسر، مرات بيعلن. بس هون القضية مش قضية ترتيب زمني. هي استخدم ثم ولا لا؟ استخدم ثم ولا لا؟ عم بيستخدم ثم، بيستخدمها في ايش؟ في إقامة الحجة. يعني بمعنى لو نسينا كل هذا، ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. إذن مش دائما ثم تأتي للتراخي في الزمن، ويبدو مسألة التراخي في الزمن هي اللي جعلت يكون في إشكالية في فهم ثم. طيب، إذن معناته الله سبحانه وتعالى خلق ثم استوى. معناته مرتبة الاستواء أعلى من مرتبة الخلق. خلق، لحظة، خلق ثم، أنا بدي أعبر الآن، خلق ثم هدى. طب ما هو أصلا لما كان خالق وتم الخلق كانت الهداية حاصلة، لكن بدي أبرز إيش؟ بدي أبرز الهداية اللي هي، لحظة، خلق ثم هدى. مش يعني بعدين هدى، ممكن في الخلق الفطري مثلا هذا بالعقل وهذا بالفطرة، هذا قبل ما ينزل الرسالة، مش هيك؟ الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. طب أصلا لما كل شيء باخذ خلقه بيكون من ضمن خلقه هدايته الفطرية اللي بما فيها بالنسبة للإنسان العقل. مثلا أنت تهدى على فكرة بالعقل وتهدى بالفطرة. أنت لما تمسك حبة التفاح وتشمها مش بتاخذ فكرة إنه بإمكانك تأكل ولا لا، لا يكون بتاخذها بالعقل، لا أنت بتاخذها بالفطرة. ولما بيجي الحيوانات بتقعد تأكل من هون ومن هون، لا، البقرة بتميز بالحشائش بين السام وغير السام. كيف بتميز؟ يعني بعقلها؟ لا. فبتجي تقدرش تقول هذا ترتيب أجاء الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. لا، هو لما أعطاه خلقه كان هادي مثلا عقليا، هادي فطريا. فالله خلق ثم استوى. إيش ثم استوى؟ يعني أن الله سبحانه وتعالى خلق الأجزاء ومستوي على الكل. لأنه مين أعظم؟ الكل. طب شو هو الكل؟ لأنه هو أصلا خلق السماوات هذا خلق بعدين أجا بعد العرش. العرش ما كان الله خالق العرش ومستوي على العرش. شو يعني مستوي عليه؟ يعني استعلاءه على العرش استعلاء كمال، استعلاء كمال، ما في معنى استقرار. على عمر ما كان، يعني مش على فيها معنى استعلاء مش استقرار. هذاك تحتاج تقول يستقر على حتى تصير معناها استقرار. بيستقر على، طب وإذا بيسيطر على، وإذا بيبخل على، وإذا إيش معنى على؟ فيها الاستعلاء. إذن الله سبحانه وتعالى لما خلق الجزء اللي هي السماوات هو مستعلي على إيش؟ بكماله على الكل. شو هو الكل؟ لأنه العرش كله متضمن ليش؟ للكل. إذن هنا معناته ليس بالضرورة إذا كان عامل إشكال ثم التي تعني التراخي في الزمن. طب ما في تراخي في الرتبة وفي ثم نخبر إخبار،
ثم كذا وثم كذا وثم كذا وثم كذا. شو في معك؟ معي كذا وثم معي كذا وثم معي كذا ثم معي كذا وثم كمان مرة. ايش اشتريت انت وحطيت عندك في البيت ومدخر؟ ايش انت؟ انا مدخر كذا ثم كذا ومدخر كذا ثم كذا ثم كذا ثم كذا. ما تقصد ترتب انت زمنيا. يدبر الامر، يدبر الامر، استوى يدبر الامر. الله سبحانه وتعالى يقول: الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. علي عظيم، كرسي، قيوم. طب خلينا بقيوم اللي هي صيغة مبالغة هاي. فالله قائم، فيها مبالغة قيوم. الله قائم على كل صغيرة وكبيرة في من خلقه على مستوى الأرض والسماوات والكرسي والعرش. هو قيوم. كل هذا لا يقوم إلا به. في هناك فلسفات بشرية شرقية تعتقد أن الله خلق وما بتدخلش. في الإسلام عم بفهمك إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا، لأنه أصلا هي كانت عدم ثم وجدت، فالأصل أن الوجود يرجع إلى العدم. في شيء بمسكه، في شيء بمسكه. كمان مرة، هو عدم ثم وجد، الأصل أن يعود، أن يكون إيش؟ أن يرجع عدم. في شيء بمسكه، في شيء بمسكه من الزوال. شو بخبرك؟ إنه يمسك السماوات والأرض أن تزولا. مش معناته بمسكش العرش أن يزول، هو تحدث لك عن السماوات والأرض اللي هي قريبة منك، اللي هي مسخرة إلك. سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض. يمسكها أن تزول. إيش المعنى؟ معناته هي جاهزة تتفلت وترجع إلى الزوال، إلى العدم. ما هي عدم أصلا، ما هي عدم أصلا، ترجع إلى العدم، ترجع إلى العدم. كيف على فكرة مثلا لما المادة مثلا نفترض إنه أحاط بها فراغ، بتصير بدها تعبي الفراغ إلا إذا في إيش بيمسكها بقوة، تعبي الفراغ إيش ثم هي جاي من العدم، هي ترجع إلى العدم، في شيء بيمسكها. إذن هو قيوم قائم لا تأخذه سنة ولا لا. إذن هو قيوم، إذن هو مستوي مستعلي بكمال علو على خلقه كلهم. العرش ما هو يتضمن الخلق كله، لأنه أصلا يدبر لحظة، يدبر الكون كله. إذن كل ما أنتم شايفينه من كون يمسكه الخالق. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لأنه قيوم لا تأخذه سنة. تصوروا لو أخذت سنة بسيطة، بمعنى لا يليق بالخالق نقول غفل ثانية، الكون يزول. إذن كل هذا الوجود بما في وجودنا مين اللي بيحفظه؟ الخالق، لأنه قيوم. فهو مستوي، لحظة، فهو في كمال استعلاء على الوجود، كمال استعلاء على الوجود. يدبر الأمر. والعجيب قضية يدبر الأمر. خلينا شوية في الإشي اللي قرأناه في بداية الدرس. لاحظوا: فقضاهن 7 سماوات وأوحى في كل سماء أمرها. إذا معناته السماوات على فكرة أمرها واحد،
ولا كل سماء لها أمر ونظام خاص فيها؟ كمان مرة، كل السماوات بأمر واحد؟ يبدو نظم السماوات مختلف، يبدو نظم السماوات مختلف. وأوحى في كل سماء أمرها. لاحظوا، وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي. لما صدر لها الأمر بالاتخاذ، شو صارت النحلة لحد اليوم تشتغل؟ تماما وفق الأمر. فمعناته لما يوحي في كل سماء أمرها، معناته كل سماء نظامها وترتيبها وإبداعها موحى، أمر صادر وحي من الله. إذن ثم استوى على العرش يدبر الأمر، يدبر شأن الكون. وعلى فكرة ايش التدبير؟ ايش التدبير؟ ما بتلاحظوا انه التدبير هو مأخوذ من الدبر؟ دبر الشيء، دبر الشيء التدبير. لأنه كل شيء له عاقبة، كل شيء له ثمرة، كل مقدمة لها نتيجة، النتيجة هي دبر، النتيجة هي دبر شيء، العاقبة هي دبر التدبير. إذن يدبر الأمر. إذن الله سبحانه وتعالى يحكم المقدمات والنتائج. قيوم السماوات والأرض يحكم المقدمات والنتائج. إذن استوى على العرش يدبر، يدبر، يدبر الأمر. أوامره تصدر تنفذ، حتى إيش بدها تكون العواقب، وين بدها تنتهي المآلات، مآلات الأمور هو. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وبارك الله فيك.